اش نقول لك، تنتمنى انها تكون الازدهار، يكون surtout الشباب. ايوا هادشي اللي كنطلبوا. وبالنسبة لك يعني شي حاجة اللي هي تكون شخصيه؟ شخصية بغيتها لولادي واللي يكونوا مزيانين في القراية والمسائل. المهم الحمد لله انا راه بخير ماشي. وبالنسبة لك انت كاين شي اختلاف ما بين سنة وسنة ولا بحال؟ غادي شوية بشويه، غادي تطور مزيان، غادي شوية بشوية، ونقولوا الحمد لله. الحمد لله. شنو تتمنى المغرب؟ المغرب يكون ازدهار شوية البنية، وهذا الشباب اللي طالع هو اللي هاد ال génération اللي طالعه هي اللي شوفوا تلقى المكان ديالها، تلقى المكان ديالها وفرص الشغل والمسائل بزاف ديال الحوايج، و surtout هاد الشباب اللي طالع. ما حنا ماشي مشكل، حنا راه مديبانين راسنا حنا ولكن الشباب اللي طالع اللي شوية قاصر، لان بزاف هادشي ديال البلية وهادشي ديال سميتو راه بزاف خدمة ما كايناش. دابا هذا هو الاشكال اللي كاين. والحمد لله المغرب راه غادي مزيان، ماشي زعما شي غادي في التطور، غادي مزيان، ونتمناو الخير لكلشي. شكرا. باش نتمناو اخويا هاد الشباب الضائع اللي تيكون هنايا في هاد المدينة وتيكون في تيليوين، اللي تيكونوا شي شمو ديلي ويديروا لهم شي حل. هادشي اللي تنتمناو اخويا. تنشوفهم ديما تندوسي تنتألم، تنشوفهم ديما اخويا شادين التيلي، وبعض المرات تلقى دراري صغار، هادشي راه يضرك خاطرك يعني اخويا، تاثر فيك انت بزاف. الا كانت هادشي هذا اخويا راه اوروبا تيديروا جمعيات، كتلقى بعض المرات الدري صغير عنده غير 17 عام تيمشي من هنا مريسكي تيوصل للغربه وتيشدوه تيحشاضنوه تيدوه لل centre. هنايا كتلقاهم ولاد بلادك وكيشدوهم بلاد اخرى كيحشاضنوهم تيديروا معاهم الجميلة. انت هذا المشهد تاثر فيك خصك. خويا دي الحاجة الوحيدة، انا ما باغي والو، لا امنية لا والو، ما نكذبش عليك. بالنسبة لما هو شخصي شنو؟ الشخصية قرايتك شنو؟ انا خدام اخويا، خدام chef de partie في la cuisine هنا في مارينا، واش فهمتي؟ شنو تتمنى زعما؟ تنتمناو اخويا نديفلوبي راسي في ال domaine هذا، وعلاش لا شي حنا نغيروهم لهاد البلاد هذا صافي. على المستوى الشخصي بطبيعة الحال كنتمنى مجموعة من الأشياء تحقق، من بينها الاستقرار، من بينها السلام، من بينها المهم أشياء شخصية كتبقى. والمستوى العام؟ المستوى العام بطبيعة الحال كنتمناو السلام لفلسطين، وكنتمناو أنها توقف حرب الإبادة، وكنتمناو أنه يعم السلام في الوطن أكثر من هذا، وكنتمناو كذلك أن تحقق مجموعة من المكتسبات على المستوى الحقوقي في الوطن، سواء المغربي أو الوطن، سواء المحلي أو العالمي. بطبيعة الحال كنتمناو أنها تحقق لنا مجموعة من المكتسبات على المستوى الحقوقي، على المستوى الحقوقي بالأحرى، وكنتمناو كذلك أن المرأة المغربية يعني شأنها شأن باقي نساء العالم، أنها تحظى حتى هي بالحظوة، وحتى هي يعني تحقق لها مجموعة من المكتسبات يعني على المستوى القانوني ولا على المستوى بطبيعة الحال التشريعي ولا على المستوى الحقوقي كذلك. أنا دابا حاليا فهمتي داير ديبلوم ديالي فهمتي حلاقة، نتمنى حاليا دابا نمشي شي صالون فهمتي، هادشي اللي كنتمنى دابا. هادشي على المستوى الشخصي ديالك. الامنية ديالي تدخل علينا بالصحة والسلامة وطول العمر، وراه عاد مات لي واحد الولد الله يرحمه تا هو مسكين، الله يرحمه، وتتمنى السعادة لجميع المسلمين والمسلمات، وتتمنى المغرب يزدهر ان شاء الله، وتتمنى الشفاء لجلاله الملك محمد السادس الله ينصرو، وسنة سعيدة كل عام وانتم بخير، وتتمنى التوفيق في العمل ديالك، والله يسهل جميع المسلمين والمسلمات اخي. بالنسبة للامنيات الشخصية يعني وامنيتي الشخصية تنتمنى خويا نكون غير في كون غير بخير وعلى خير، صحة جيدة، وكون هاني انا ووليداتي ان شاء الله وصافي. هادشي اللي كاين. مش حسيت داك الاحتفال ما بقيتش نحتفل به بزاف صراحة، قليل نحتفل به قليل. ميديانايا تحري صدق مهنية. باش يوصلكم جديد ميديانايا ما تنساوش الاشتراك، ال partage وتفعيل الجرس. مرحبا وألف ألف مرحبا.